والله مش غلط، الواحد يعرف على الأقل 300 شهيد هون موجودين، بس إنه الناس تعرف ليش استشهدوا بهالمكان، شو كانوا جايين يعملوا، شو قدموا لهالبلد. مش غلط، المفروض الناس تيجي لهالمكان. نعم.